ويحيى، ونقول لك واحد الحاجة من هنايا، انا كمغربي كنقول لكم يحيى الجزائر، انا اخو الجزائر وانا مغربي، ويحيى الجزائر، يحيى الجزائر، يحيى الجزائر. وشكرا على الاضافة ديالكم، وان شاء الله نتمنى من المغاربة كلهم يجوا يهزوا هاد الراية هنا، ونتمنى ما تكونش اخر رحله هنا في الجزائر. ويحيى الجزائر، vive l'Algérie، 1 2 3، vive l'Algérie. طازج، حلة جديدة وذوق أروع. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.